زدنا وصلنا ال péage واحد اخر خاوتي. المهم دراهمك يروحوا كاع في l'autoroute هنايا في فرنسا. لا دراهمك يروحوا كاع في l'autoroute. بسم الله نشوفوا هنايا واش كاين. ايوه خرجتنا ticket. ايوه بسم الله. سما خرجتنا ticket دوكا ما على بالناش خاوتي. سماك شغل طومبوله دوكا في الدخلة تاع مارساي، يمكن مارساي مازال لها 270 كيلو. المهم شوفوا شحال راهي خاوتي، 492 كيلو راني ضارب. دوكا نشوفوا من بعد ان شاء الله شحال من كيلومتر وشحال دراهم. صلوا على رسول الله باش تعرفوا شحال l'autoroute. صلوا على رسول الله.